السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد على القناه ديالي. هذا الفيديو غيكون للناس اللي كتموت على شي حاجه سميتها بيتزا، وديما كتحس ان البيتزا ديال الدار ما كتصدقش بحال ديال الزنقه. ان شاء الله اليوم غتوليو ديروها في الدار وتجيكم بحال ديال بيتزا هات. غنشوفوا اليوم جوج انواع ديال البيتزا. البيتزا الاولى هي البيتزا اللي متعودين عليها وكنعرفوها كاملين، اللي هي بيتزا بلا صوص طوماط. والبيتزا الثانيه هي بيتزا بصوص بيضه، كتجي زوينه بزاف وكتجي شي حاجه مبدله ومختلفه بحال داكشي اللي كناكلو على برا. وفي بيتزا هات بالخصوص كاينه بحالها نفس المذاق ونفس العجينه نفس كلشي. ان شاء الله تعجبكم وبقاو معايا حتى لاخر الفيديو باش تشوفوا طريقه التحضير. في العجينه كنحتاجو نص كيلو ديال الدقيق، تقريبا قياس جوج لافات كبار، معلقه كبيره ديال السكر سنيده، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه صغيره ديال البودره ديال الثومه، معلقه كبيره ديال حليب مجفف نيدو، ومعلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، شويه ديال البزار، نص كاس ديال الزيت البلديه. صافي وكنديروا الطاجن. مكايناش العجانه ماشي مشكل نعجنوها بيدينا، غير خصنا ندلكوها مزيان، خصها تدلك مزيان باش كتجي زوين. واهم حاجه في هاد العجينه ديال البيتزا انها خصها تجينا خفيفه، ما خصها تجينا قاصحه. كنزيدوا الماء عندنا ميزاننا حتى كنوصلوا للقياس اللي بغينا. كيف ما قلت لكم خصها تجي خفيفه، ما خصهاش تجي قاصحه. صافي منين العجينه كتدلك لينا مزيان كنغطيوها وكنخليوها على الاقل ساعتين، يعني كل ما خليتيها تخمر كل ما احسن. ومن بعد كنمشيو ندوزو نوجدو لي صوص ديالنا. غنبداو باول صوص اللي هي لاصوص طوماط. انا عندي هاد لاصوص واجده، نتوما تقدروا تحكوا مطيشه. كنحتاجو تقريبا 4 معالق كبار ديال زيت البلديه، نص معلقه ديال الفلفل الاسود البزار، نص معلقه ديال الملحه، نص معلقه صغيره ديال السكر سنيده باش تهرس لنا شويه الحموضه، نص معلقه الزعتر، ونص معلقه ديال الاعشاب الايطاليه. الا ما كانتش عندكم ماشي مشكل، الا بغيتو تشريوها راه كاينه عند العطار وكاينه في كاع لي سوبر مارشي. صراحه كتعطي بنا زوينه لاصوص. وكنزيدو نص معلقه ديال الثومه بودره، ومعلقه صغيره ديال مطيشه ديال الحك طماطم مركزه. كنحركو كلشي وكنغطيو عليها حتى كطيب. صافي ملي كتقال بحال هكا وكطيب كنحطوها تبرد. انا هنا درت الكميه بزاف حيت كنديرها في الفريكو، حتى نتوما تقدروا طيبوها مره واحده وتقسموها في الفريكو باش كل مره كتبداو تجبدوا منها. ودابا غادي ندوزو نديرو تاني صوص اللي هي لاصوص بلونش. غنحتاجو معلقه كبيره ديال الزبده، بحالها غادي نحتاجو ديال الدقيق، معلقه كبيره ديال الدقيق. المهم هي الباز ديالها بحال لاصوص بيشاميل. كنحركو الزبده مزيان مع داك الدقيق، وكنزيدو عليهم كاس كبير ديال الحليب. كنبقاو نزيدو بشويه بشويه الحليب باش ما تكورش لينا الزبده والطحين. كنحاولوا نحركو مزيان وحنا كنزيدو في الحليب. من بعد كنزيدو نص معلقه ديال الزعتر، نص معلقه من الاعشاب الايطاليه ديال البيتزا، نص معلقه ديال الفلفل الاسود البزار، ونص معلقه ديال الملحه صغيره. صافي وكنحركو مزيان. في الاخر كنزيدو معلقه كبيره ديال الفخوماج. انا هنايا عندي فيلادلفيا درت معلقه كبيره، تقدروا ديروا جبلي ولا لافاش كيري ماشي مشكل، حتى هو كيجي بنين. صافي وكنزيدو شويه د الحليب ملي كتبان لينا تقالت والفرماج باقي ما داب، كنزيدو الحليب حتى كيذوب الفرماج. صافي كنطفيو عليها البوطه حيت ملي كتبرد كتزيد كتقال. ندوزو دابا للعماره ديال البيتزا. كنحتاجو صدر ديال الدجاج مقطع لطريفات صغار، كنزيدو عليهم بودره ديال البصله وبودره ديال الثومه كيشتو نص معلقه، وشويه ديال البزار وشويه ديال الملح. كنجيبو مقيله كنديرو فيها شويه ديال الزيت، معلقه كبيره ديال الزيت، وكنشحرو داك الطريفات ديال الدجاج. كيف ما كتعرفوا الصدر ديال الدجاج دغيا كيطيب، كنزيدو عليه البوطه باش ما كيطلقش لينا الماء، وكنشحروه مزيان حتى كيبدا يتحمر لينا.
صافي. ومن بعد كنطفيو عليه وكنخليوه باش نكملوا التحضير ديالنا. من بعد كندوزو كناخذوا شامبينيون كنقطعوه، بصيله حتى هي كنقطعوها مع شويه ديال الفلفله بالوان. الخضره ديالنا ضروري كنشحروها، كنديروا معلقه ديال الزبده وكنلوحوا البصيله حتى كتبدا تذوب شويه، كتبقى شاده في راسها حيت في الفران غادي تكمل الطياب ديالها. ضروري كنسموها بشويه ديال البزار وشويه ديال الملحه. في نفس المقيله كنديروا نيت معلقه الزبده وكنلوحوا الفلفله ديالنا حتى هي نفس الشيء، ما كنخليوهاش حتى كتذوب باش كيبقاو اللوينات ديالها باينين. حتى هي كنديروا لها مليحه وشويه ديال البزار. لي شامبينيون تاعهم كنزيدوهم في الاخر بنفس الطريقه. من بعد ملي كنشحروا كلشي كيف ما شفتوا في المقيله كنوجدوا كلشي حدانا. لاصوص ديالنا هي وجدات كتجي معلكه وزوينه، لاصوص بلونش حتى هي كتجي زوينه، ان شاء الله تجربوها وتعجبكم. ودابا غادي نوجدوا باش غادي نطلقوا العجينه ديالنا، وهذا هو السر اللي كتجي العجينه ديال الزنقه زوينه وكتجي فيها واحد الريحه زوينه ملي كطيب. كنديروا معلقه زيت البلديه كبيره ولا 2 معالق، كنديروا نص معلقه ديال الثومه بودره. من بعد ما كتخمر لينا العجينه كيف ما شفتوا كتولي الحجم ديالها مضاعف. انا هنا خليتها تقريبا 5 ديال السوايع، هي كل ما خليتوها كل ما مزيان. ما تخافوش منها، غير دهنوا يديكم بالزيت. كناخذوا العجينه كيف ما شفتوا كتكون خفيفه، كنقسموها على 2. انا هنا غندير 2 بيتزات، كنقسموها على 2 وكنبداو نطلقوا فيها بداك الزيت والثومه اللي قلت لكم. ضروري كدير الزيت والثومه وكتطلق. المهم كتطلقوها، ما كديروا لا مدلك لا حتى شي حاجه، وكتضربوها هكا في الجناب ديالها بالصبعان ديالكم، وكتجيبوا فورشيط وكتبقاو تكوها هكا باش ما كتنفخش لكم بزاف. انا هنا درتها غليظه، انا كتعجبني بيتزا تكون غليظه. نتوما اللي كتعجبكم بيتزا لاباط ديالها تراديسيونيل رقيقه كتزيدوا تطلقوها بيديكم، ما كديروا لا مدلك لا حتى شي حاجه، كتخدموها غير بيديكم. كيف ما شفتوا حطيت لاصوص ديالي، كندير الفرماج من التحت. ضروري ديروا الفرماج من التحت باش كتجي داك التعليكه الفرماج. انا هنا درت البيبروني، تقدروا نتوما ديروا الكفته، ديروا الطون اللي بغيتو. هذه بيتزا اللي معروفه كتحطوا فيها اللي بغيتو كتجي زوينه. كنديروا الزيتون وكنديروا داك الفلفله اللي شحرنا مع الزبده والبصيله صافي. ومن الفوق كنزيدوا عليها شويه ديال الفرماج وكنديروا داك الزويته مع الثومه من الفوق. ندوزو دابا البيتزا الثانيه اللي هي البيتزا بلا صوص بلونش. كيف ما كتشوفوا كنديروا نفس الطريقه اللي درنا في البيتزا الاولى، كنطلقوها بيدينا كنضربوا عليها من الجناب. من بعد كنديروا لاصوص. شفتوا لاصوص كتقال، يعني كل ما بردت كتقال. نديروا الفرماج موزاريلا بيان سور، ما عندكش موزاريلا ماشي ضروري، فرماج حمر حتى هو كيجي زوين. كنديروا الدجاج، هذه غندير فيها غير الدجاج ولي شامبينيون والزيتون، هي كتكون بحال هكا. بغيتو تزيدوا فيها نتوما الفلفله والبصله تقدروا تزيدوهم. صافي كنشعلوا الفران يسخن على درجه الحراره 220. من بعد ما كطيب من التحت كنشعلوا عليها من الفوق 5 دقائق الاخرانيه باش يذوب لينا الفرماج وتحمر من الوجه. ملي كيسخن الفران كندخلوها طيب ما بين 20 دقيقه حتى ل 30 دقيقه. ومن بعد ما كطيبنا البيتزا ديالنا كيف ما كتشوفوا كتجي زوينه، كتجي محمره. انا كتعجبني غليظه. بالنسبه للناس اللي كتعجبهم رقيقه كيف ما قلت لكم تقدروا تزيدوا ترقوها للقياس اللي بغيتو. اهم حاجه في البيتزا باش تجينا زوينه هي الفران خصو يكون سخون باش كطيب لينا مزيان من الداخل وكتجي هشيشه. المهم كتقطعوها كيف ما شفتوا كتجي زوينه. فكما كتشوفوا هذه ديال لاصوص بلونش كتجي رائعه، وهذه ديال بيبروني كتجي زوينه. كيف ما قلت لكم عمروها باش ما بغيتو تقدروا ديروا فيها الكفته ولا الطون ولا حتى هي ديروا فيها الدجاج، تجي بنينه بزاف. انا بعدا كتعجبني بزاف، ومن نهار جربت هاد الوصفه ما بقيتش كناكل كاع بيتزا في الزنقه، حيت هذه صراحه اللي جربها ولفها ما غاديش يبقى تجي حتى شي بيتزا بنينه. كتجي رائعه ولذيذه، وسورتو هذيك ديال لاصوص بلونش شي حاجه جديده كتجي مختلفه على البيتزا اللي كنعرفوا ديما بلاصوص ديال المطيشه. دي كنحسوا بالتغيير وكتجي بنينه بزاف بزاف بزاف. الا عجبكم الفيديو شجعوني بلي لايك ديالكم وتابوناو معايا في لاشين باش يوصلكم كل جديد. بسلام عليكم.